مستانس، فرح لأن بعض النواب اسقطوا وحب إنه يحتفل. شلون احتفل هذا المينون؟ يجمع كم جمل دياي وقرر إنه ينحرهم بطريقة وحشية، لدرجة إن اللي قاعد يصور قاعد يقول له قاعد تنحره غلط، غير إن طريقة النحر غلط. أول ما انحره للحين ما مات، الجمل قاعد يصرخ يا وقتشه حيل بالسكينة ورا بعض. ليه؟ دياي قاعد يقطعهم بإيده ويحذفهم، وغير هذا لما قاعد يذبح الجمل، جمل ثاني قاعد يطالعه ومعلقينه فوق كذي. شنو هذا؟ شنو هالتصرف الغير إنساني البشع؟ ومفتخر ملطخ روحه بالدم. شنو عبالك رامبو؟ عباله عنتر زمانه يوم استقوى على كائن ضعيف. ترى هذا ما يدل على رجولتك، هذا يدل على ان انت حتى ما فيك ذرة رجولة. تبون تجيبونها من جانب ديني، الرسول عليه الصلاة والسلام شوفوا لأي درجة قال الخروف لا تذبحونه قدام خروف.